عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه صورة وزير إثيوبيا في مجلس الأمن أثناء إلقاء خطاب إثيوبيا في مجلس الأمن، ويقولون أنه يشير بعلامة ربعة، ويقولون أنه تم تغيير سد النهضة من سد الألفية إلى كلمة سد النهضة على مشروع سد النهضة، وهم يفتخرون بهذه الصورة ومنشورة على مواقع خاصة بهؤلاء المؤيدين لعلامة ربعة. وأيضا أن الفرقة التي تحمي سد النهضة تسمى الفرقة 22 على غرار فلنة اللاعب المصري أبو تريكة، وهم يربطون بين هذه الأحداث ويعتبرونها انتصارا. هنشوف ماذا يحدث في بني شنقول في هذا الفيديو. نتمنى كل الخير، اشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد. واحد يقول لي الصورة دي يعني انت اللي بتقول كده؟ لا، انا مش انا اللي بقول كده، دي هذه الصورة نشرتها اهي، نشرتها رصد اهي، وكالة رصد او موقع رصد اللي هو خاص بعلامة ربعة، بيقول ان هو بيشير بعلامة ربعة. مش انا اللي بقول هذا الكلام او بتخيل هذا الكلام، دي نشرتها رصد، موقع رصد اللي هو بيأيد ربعة، فده مجرد خبر انا بنشره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسألني الكثيرون أخبار بني شنقول. هنقول لكم أخبار بني شنقول وما يحدث الآن على الأرض في بني شنقول. أولا الجيش الأثيوبي ركز كل تركيزه حاليا في بني شنقول، عشان كده خدوا على دماغهم في تجراي، وهم بيقولوا كده إن احنا انشغلنا بموضوع تجراي فدخلوا علينا خدوا الفشقة، اتشغلنا بموضوع السد فدخلوا علينا خدوا تجراي. يعني كر وفر في اثيوبيا في كل مكان. ماذا يحدث في بني شنقول؟ بني شنقول جابوا لها قيادة او فرقة تسمى فرقة 22، والبعض بيقول ده رقم ابو تريكة. وطبعا شفنا صورة لوزير الخارجية، وزير الخارجية الإثيوبي في مجلس الأمن، وهو يشير بعلامة ربعة. هحط لكم يعني الصورة دي في أول الفيديو شفناها، وهنشوف إيه حكاية الفرقة 22. هددت قيادات وعناصر الفرقة 22 التابعة للجيش الأثيوبي بمواجهة أي قوة تحاول اجتياح حدود المنطقة التي يقع فيها سد النهضة، متعهدة بتأمين العمليات بناء السد حتى إتمامه. الفرقة دي 22 مكونة من الجيش الإثيوبي والجيش الأريتري وبعضا من المرتزقة هنا وهناك، وهذه تقاوم شعب بني شنقول أولا، ثم منوط بها حماية سد النهضة. وحسب وكالات الأنباء الأثيوبية، الكلام ده من عندهم مش كلامي، حسب وكالات الأنباء الأثيوبية قالت قيادات وعناصر الفرقة 22 أن وحدتهم تعمل على توفير حماية منيعة كي تثبت أنها أهلا للثقة التي أولاها إياها الشعب لتأمين عملية بناء سد النهضة. ونقلت الوكالة عن نائب قائد الفرقة أزينيه شيميليس قوله أن قواته توفر الحماية اللازمة لإتمام عملية بناء سد النهضة وتؤمن إمدادات مواد البناء إلى المنطقة، مؤكدا أن مهمة أخرى أوكلت لها الفرقة تتمثل بمواجهة أي قوة ستواجه دخول هذه المنطقة الحدودية. يبقى مهمة الفرقة دي بتواجه أي حد بيحاول يدخل هذه المنطقة الحدودية، وكمان بتقمع الشعب في بني شنقول بكل أدوات القمع المتاح الممكن وغير الممكن. وهذا ليس كلامي، بل قاله قائد منظمة بني شنقول لحقوق الإنسان المهندس إبراهيم الخناقي، وقال إن في من 123 سنة بيستخدمون
زي العبيد، ودلوقتي زاد أكتر الاضطهاد بسبب سد النهضة، وتم تهجير آلاف من بني شنقول من هذه المناطق من زراعتهم، وتم قلع الأشجار لكي يكون عليها سد النهضة. وبني شنقول دي أرض الذهب. أثيوبيا هي أرض سودانية أخذتها أثيوبيا بموجب اتفاقية 1902، وكل سنة بتصدر من بني شنقول 3 مليار ذهب على حسب كلام زعماء بني شنقول. وهددت القيادة هنقول الخبر اهو. هددت قيادة وعناصر الفرقة 22 التابعة للجيش الأثيوبي بمواجهة أي قوة تحاول اجتياح الحدود. ونقلت الوكالة عن نائب قائد الفرقة أزيني شيريميس قوله أن قواته توفر الحماية اللازمة لإتمام عملية بناء السد. وهددت قيادة وعناصر الفرقة 22 التابعة للجيش الأثيوبي بمواجهة أي قوة متعهدين بتأمين السد. وحسب وكالة الأنباء الأثيوبية قالت قيادة وعناصر الفرقة 22 أن وحدتهم تعمل على توفير حماية منيعة كي تثبت أنها أهلا للثقة التي أولاها. وعقد مجلس الأمن جلسة الخميس الماضي لمناقشة أزمة سد النهضة بين مصر وإثيوبيا، وعربت الدول الأعضاء في مجلس الأمن الدولي مؤخرا دعمها لجهود الوساطة التي يقوم بها الاتحاد الأفريقي بشأن أزمة سد النهضة بين كل من إثيوبيا والسودان ومصر. وبعث أبي أحمد رئيس وزراء رسالة طمأنة بيقول لها المية مش هتنقص. الكلام ده طبعا كلامه كذب في كذب. ومنذ عام 2011 تتفاوض مصر والسودان وأثيوبيا للوصول لاتفاق حول ملء وتشغيل سد النهضة المعد ليكون أكبر مصدر لتوليد الطاقة الكهرومائية في أفريقيا بقدر تصل إلى 6500 ميجا وات. وفي مارس آذار وقع مصر والسودان ورئيس وزراء أثيوبيا في الخرطوم اتفاق إعلان المبادئ بهدف تجاوز الخلافات، لكن الأزمة لا تزال قائمة، خاصة مع إعلان إثيوبيا بدء الملء الثاني للسد، وهي الخطوة التي ترفضها مصر والسودان. من ضمن اتفاقيات إعلان المبادئ أن لا تقوم أي دولة بعمل منفرد، وقامت أثيوبيا بملء سد النهضة في الملء الأول والملء الثاني، وهذا عمل منفرد ترفضه مصر والسودان. لذلك ذهبت إلى مجلس الأمن ليكون شاهدا على كل ما يحدث. وسمعنا من أحد قادة القيادات الأمريكية بيقول لك أن مصر تستخدم أعلى درجات ضبط النفس، لأن مصر لو تحركت سوف تقضي على الأخضر واليابس. إذن اثيوبيا بتلعب بالنار زي ما قال. الكلام ده مش كلامي، كلام وزير خارجية النمسا، قال لك ان اثيوبيا بتلعب بالنار. طب هي اثيوبيا عايزة ايه؟ اثيوبيا عندها حرب في تجراي وبتحشد كل قواتها عشان تحارب في تجراي، وعندها حرب في الفشقة لسه عاملة، يعني بتحارب في تجراي وبتهاجم السودان وعايزة تهاجم وتهاجم مصر. هو انتوا عندكم ايه؟ انتوا غلابة، ما عندكمش لا جيش ولا عندكم، ده شوية ميليشيات في تجراي أسروا عدد كبير جدا من الجنود، فانتوا غلابة مش قد الحرب. يعني احنا مشفقين عليكم كمصر، مشفقين عليكم، عايزين لكم تنمية. أين هذه جائزة النوبل للسلام؟ هل هذا هو السلام الذي فعله أبي أحمد؟ سيبك من سد النهضة وما حدث في سد النهضة. أين السلام الذي حدث في أثيوبيا منذ تولي أبي أحمد للسلطة؟ هذا السؤال موجه للعالم، هذا السؤال موجه للعالم. ما هو السلام الذي فعله كي يأخذ جائزة نوبل للسلام؟ ومن هنا أنا أطالب بشخصي، ده رأيي الشخصي يعني، من هنا أنا أطالب بسحب جائزة نوبل للسلام من هذا الرجل، رجل الدماء الذي اتهمته الأمم المتحدة بانتهاك حقوق الإنسان في تجراي، وتهم تصل إلى تهم جرائم الحرب، قتل وإبادة وتهجير جماعي للمواطنين الإثيوبيين في تجراي. إذن هو ليس رجل سلام وقال لك احنا يعني هنبدأ حرب جديدة في تجراي، ومجمع ناس من الأمارة وناس من الأورومو وجيش من إريتريا. هل ترون شخصا يجمع جيوشا أجنبية للقضاء على شعبه؟ يعني أنا صراحة يعني حتى لما بيقولوا في حاجة
بيبقى الجيش الوطني هو اللي بيقوم بيها، لكن ده جايب جيش اريتريا باتفاق العالم كله، والولايات المتحدة الامريكية كذا مرة طلبت منه يعني انسحاب الجيش الاريتري من تجراي، انسحب غصب عنه بانتصار جبهة تحرير تجراي، والآن يتجمع جيوش كثيرة لهزيمة تجراي، وإن شاء الله لا يحدث. تحياتي لكم، اشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد. محدثكم ظريف الأديب.